السلام عليكم. بالنسبة للجرافسات ناخدو quelques exemples d'application. ناخدنا ان سيكل كاري تي a plus b plus a moins b moins. درنا لها جرافسات لينيير وكابلينا لي زونطري ولي سورتي. تدير مارش تيخرج لو فيرا ا تيخرج تيقيس ا تيخرج بشوية باش تيقيس ا. ليطاب تتيكزيكوتا اي فوا تقاس ا تيخرج بي. بي تا هو تيخرج تيقيس لو فان د كورس بي ان. اي فوا تقاس بي ان غيرجع ا غيقيس ا زيرو. اي ابخي غيرجع بي غيقيس بي زيرو وغيسالي لو سيكل ويرجع لليطا انيسيال. نعاودو لو سيكل. مارش تيخرج عاوتاني لو فيران تيقيس ا1 ابخي بي تيقيس بي ان ابخي الروتور ديال ا تيقيس ا زيرو اي ابخي الروتور ديال بي تيقيس بي زيرو. جرافسات لينيير تنفهمو به تري سامبلومون باسكو ديجا قارين البنوماتيك في البروميير اني. دابا نردو سيكل ال تري سامبل. غتبقى ا بلس بي بلس من بعد تتبعها بي موان عاد ا موان. يعني هنا تيرجع الفيران بي هو الاول عاد يرجع الفيران ا. كنديرو ديك الموديفيكاسيون ابخي تيعطيني نفس. ناخدو اكزومبل ديال لا فونكسيون او. نقيسو اس 1 غيخرج ا عاد بي ورجعو بجوج. نقيسو اس 2 غيخرجو بجوج يرجع بي عاد يرجع ا. الجرافسات فيه الاو. هنا نوركو على اس 1 غيخرج فيران ا غيقيس ا 1 ابخي غيخرج بي غيقيس بي 1 اي من بعد غيرجعو بجوجهم ليطا انيسيال او ميم طون. تيرجعو بجوج دقة وحدة تيقيسو ا زيرو بي زيرو. الا قسنا لو دوزيام بوطون اللي هو اس 2 غيخرجو بجوج او ميم طون. بجوجهم غيخرجو او ميم طون ا و بي 1 غيرجع بي غيقيس بي زيرو عاد غيرجع ا غيقيس ا زيرو. نعاودو لو سيكل. الا قستي اس ا عاوتاني غيخرج لو فيران ا هو الاولاني يقيس ا 1 غيتبعو لو فيران بي غيقيس بي 1 عاد غيرجعو بجوج او ميم طون. هنا تنجربو لا فونكسيون او الا كان هادي ولا ما كان هادي وحده اخرى يعني لي ترانزيسيون ديفيرون. ميم شوز لو ركنا على اس 2 يخرجوا بجوج لي فيران يقيسوا لي دو فان د كورس ا 1 و بي 1 ابخي غيرجع بي يقيس بي زيرو ويرجع ا يقيس ا زيرو ورجعوا ليطا انيسيال. ناخدو ان تروازيام اكزرسيس ولا كاتريام اكزرسيس ان سيكل فونكسيون اي ويخرجوا بجوج كل واحد يتسنى واحد غيدير يمشي ويجي جوج مرات. هنا الجرافسات. لوسك نابوي سور لو بوطون بوسوار غيتحققوا لي دو زيتاب. لو فيران ا غيخرج غيبقى يتسنى ولو فيران بي غيخرج ويعاود يرجع يقيس بي زيرو ويعاود يخرج عاوتاني يقيس بي 1 ويعاود يرجع عاوتاني يقيس بي زيرو ولو فيران ا تيبقى يتسنى تتسالي لو طون ديال 30 سكوند عاد غيرجع ليطا انيسيال وعاد يسالي لو سيكل. باقي تيحسب دابا لو طون اون فوا تسالي 30 سكوند ها هو غادي يرجع وغيسالي لو سيكل ونرجعو ليطاب انيسيال. هادو كلكو زيكزومبل دابليكاسيون ديال لي غرافسات الاي الاو و لينيير. نتمنى تكونوا تفهموا في هاد ليكزومبل